هنتكلم في الفيديو النهاردة عن الطفل اللي كل شوية عمال يكح طول الوقت، كحة وبرد ما بيتحسنش. يوم اتنين تلاتة ويرجع يتعب تاني، خصوصا في الشتاء. هنتكلم ازاي نقدر نتعامل مع الطفل ده عشان ما يقعدش يتعب كل شوية. وهنتكلم ايه احسن دواء كحة نقدر نديه للاطفال دي عشان تتحسن وما تقعدش تتعب كل شوية. تابعوا معايا. ما تنسوش بقى اللايك والشير عشان الكل يستفيد. هنتكلم في الفيديو النهاردة عن الطفل اللي كل شوية عمال يكح، الكحة اللي ما بتخلص. كل شوية الطفل يتعب، تروحي تكشفي عليه، الدكتور يقولك والله عنده نزلة شعبية، خدي العلاج ده، تاخدي العلاج وتنتظمي عليه. طفل يتحسن يومين تلاتة ويرجع يتعب تاني. تروحي تكشفي تاني يقولك معلش ده النزلة الشعبية ردت عليه، خدي العلاج دوت، تاخدي العلاج تنتظمي عليه. طفل يتحسن يوم اتنين تلاتة وبعد كده يرجع يتعب تاني. المشكلة الكبيرة في طريقة العلاج ده ان احنا كده ما بنبقاش عالجنا المرض، بنبقى عالجنا العرض. يعني ايه؟ يعني مفيش مرض اسمه الكحة، الكحة دي عرض، في حاجة بتخلي الطفل يكح. اما بندي الادوية بالمنظر ده، العرض اللي هو الكحة بيتحسن شوية، لكن سبب الكحة لسه موجود ما اتعالجش، عشان كده الكحة بترد تاني. فأهم حاجة عشان الكحة دي نخلص منها خالص والطفل ما يقعدش يتعب كل شوية، إن إحنا نعالج المرض اللي موجود عند الطفل بيخليه يكح. دي أول نقطة لازم نعملها عشان نبقى ماشيين صح، لكن مش علاج كده وخلاص. فأهم حاجة نعملها إن إحنا نعالج السبب. بنيجي نقسم الأسباب لأسباب جوه الجهاز التنفسي وأسباب بره الجهاز التنفسي. الأسباب اللي جوه الجهاز التنفسي زي مثلا حساسية الأنف، حساسية الصدر، مشاكل موجودة في الحنجرة، في أمراض مزمنة بتبقى في الرئتين بتبدأ تخلي الطفل يكح كل شوية. مهم أوي إن إحنا نعالج السبب ده عشان نخلص من الكحة. أسباب بره الجهاز التنفسي حاجات تانية ممكن تكون بره الجهاز التنفسي خالص بس بتخلي الطفل يكح. زي مثلا الطفل يكون وهو بياكل شرق مثلا في حاجة، شرق في قشرة لب، لازم الموضوع ده يتعالج عشان الطفل الكحة عنده تتحسن. طفل عنده ارتجاع، كل شوية بيحصل ارتجاع كده من المعدة، تبدأ الحاجات تطلع تشرقه ويقعد يكح كل شوية. طفل مناعته ضعيفة فعشان كده كل شوية بيعيا بكحة وبحاجات تانية، لازم نقوي المناعة بتاعته عشان يبدأ الطفل ده ما يتعبش كتير. فأول حاجة لازم نعملها نحدد السبب، وبعد كده نعمل خطة علاج للسبب ده عشان الطفل ما يقعدش يتعب كل شوية. تعالوا بقى نتكلم عن الأسباب اللي موجودة في الجهاز التنفسي، اللي هي أشهرهم حساسية الأنف وحساسية الصدر. في شوية علامات كده بتبقى موجودة في الطفل، لو لقيتيها موجودة شكي إن الطفل ده ممكن يكون عنده حساسية سواء أنف أو صدر. حساسية الأنف هتلاقي الطفل دايما عنده سيلان وصوت نفسه عالي وهو نايم. مفيش طفل عنده برد أكتر من أسبوع. البرد اللي بيزيد عند الطفل أكتر من 15 يوم تلاقي مناخيره مرشحة، شكي في موضوع الحساسية. الطفل اللي يكون كويس وأول ما يشم ريحة أو شوية تراب تلاقي مناخيره زكمت وابتدى يعطس والكلام ده، شكي إن هو عنده حساسية. حساسية الصدر الكحة بتاعتها بتبقى برضه مميزة. يعني طفل تلاقيه على مدار اليوم معقول تيجي بالليل ينام كحة ورا بعض ورا بعض ما بيفصلش، خصوصا في الفترة بتاعت الفجر. أول ما بيصحى من النوم كحة كتير، مع المجهود ضحك جري لعب عيط تلاقي كحة تزيد. الحاجات دي بتخلي الطفل نشك ان هو عنده حساسية صدر، لان الكحة بتاعت الحساسية بتاعت الصدر بتبقى دي العلامات بتاعتها. غالبا الاسباب التانية من الكحة بتخلي صوت الكحة مختلف شوية. برضو الطفل اللي عنده حساسية صدر لو شم ريحة جامدة او تراب او حاجة زي كده هتلاقي الصدر يبدأ يتعب بنسبة كبيرة والكحة تبدأ تزيد. الروايح على فكرة للأطفال اللي عندهم حساسية بتبقى عاملة زي البنزين اللي بنحطه جنب النار. الطفل بيبقى زي الفل مفهوش أي حاجة خالص، يشم ريحة يبدأ صدره يقفل والكحة تزيد ويخش في أزمة والموضوع يبقى صعب بالنسبة له. خدي بالك من النقطة دي قوي. المشاكل بقى بتاعة الحنجرة بيبقى صوتها مميز خالص، تلاقي الكحة فيها نبحة، تحس إن الكحة قصيرة وجاية من فوق. صوت الكحة ساعات بيبقى فيه نبحة أو صفارة. في ناس يقولك إيه ده كحة الديك، عامل زي كحة الديك، كحة الخناق. تلاقي الكحة كده فيها صفارة وجاية من فوق وبتبقى قصيرة وبتبقى قوية، ممكن تزيد فجأة تلاقي الطفل ينام كويس يصحى مخنوق وكحة جامدة. غالبا دي بتبقى مشاكل الكحة الحنجرية. بيكون مهم قوي لما بنيجي نعمل خطة العلاج لحساسية الصدر أو حساسية الأنف إن احنا ندي علاج مش عشان الطفل يتحسن بس، لأ، عشان الطفل يتحسن وما يقعدش يتعب كل شوية. بنبدأ نقسم الأدوية دي لنوعين من الأدوية: أدوية وقائية بنديها للطفل وهو كويس عشان ما يتعبش تاني، وأدوية علاجية بنديها للطفل وهو عيان كام يوم كده عشان يتحسن بسرعة. ده مهم وده مهم. بنبدأ بقى نتكلم في الأدوية الوقائية الأول. الأدوية الوقائية دي يعني أدوية هنمشي عليها فترة طويلة، ممكن نمشي عليها شهرين 3 6 شهور، على حسب ما الدكتور بيحدد لك وبيقول لك طفلك تعبان بمعدل قد إيه محتاجين الأدوية الوقائية دي، مدة قد إيه. بيبدأ يدي الأدوية الوقائية ويشوف استجابة الطفل والتحسن والكلام ده، وعلى أساسه بيحسن المدة. مهم قوي في الأدوية الوقائية دي حاجتين: أول حاجة إن تكون الآثار الجانبية بتاعتها قليلة،
ده دوا هنمشي عليه فترة طويلة، فمهم قوي ان ما يبقاش فيه اثار جانبية كتير عشان الطفل ما يتعبش، ده احنا ماشيين عليه فترة طويلة. تاني نقطة مهم قوي ان تبقى جرعته قليلة، يعني ما ينفعش ادي دواء كل 6 ساعات 4 مرات في اليوم. هدي دواء 4 مرات في اليوم وافضل ماشي عليه فترة طويلة، مش هينفع، هتقع مني جرعات كتير. فمهم قوي ان الدواء ده يكون مرة في اليوم، بحيث ان الطفل يبدأ يتعود عليه وانا ما انساهوش، اديه لطفلي وما انساهوش. اهم حاجة في الادوية الوقائية دي 3 انواع من الادوية. اول حاجة البخاخات، سواء كانت بخاخات انف او بخاخات فم. تاني حاجة نوع من أنواع أدوية الحساسية. تالت حاجة أدوية بتبقى على هيئة أكياس أو أقراص مدغ، بيبدأ الدكتور يوصفها للطفل. مهم أوي إن احنا ندي التلات أصناف دي، بس الأهم حاجة إن البخاخة مفيش غنى عنها، سواء كانت بخاخة الأنف أو بخاخة الفم. ممكن الدكتور يكتفي بالبخاخة ودواء الحساسية، وممكن يديك التلات حاجات مع بعض. مهم جدا إن أنت تنتظمي على الأدوية زي ما الدكتور بيقول. تالت مشكلة بقى إن البخاخات دي معظمها بيبقى فيها كورتيزون. فعلا معظم البخاخات دي بيبقى فيها كورتيزون، بس نسبة الكورتيزون اللي موجودة في البخاخات دي كلام فاضي، حاجة كده بالميكروجرام. ميكروجرام دي يعني لو مشيتي عليها لمدة سنة بمقام نص معلقة من كورتيزون شرب. حط دي في دماغك. فمفيش مشكلة ان انت تدي للبخاخات والطفل يبدأ ينتظم عليها، مش هيتعود عليها، الكورتيزون مش هيتعبه. مش مشكلة قوي ان انت ما بتحبيهاش، شوية لما تلاقي طفلك بيتحسن عليها هتبدأي تنبسطي وتحسي ان انت عملتي خطوة كويسة. بخاخات الأنف بتستخدميها مرة أو مرتين على حسب ما الدكتور بيوصفها لك. البخاخات بقى اللي عن طريق الفم قصة تانية. البخاخات اللي عن طريق الفم ما ينفعش تتاخد في بق الطفل كده على طول. البخاخة لما بتتاخد في بق الطفل كده على طول بنطرطش على لسانه وخلاص، الطفل ما بيعرفش يسحبها على صدره. مهم قوي انها تتركب في جهاز اسمه اير شامبر. الاير شامبر ده بيبقى ناحية بيخش منها البخاخة، وناحية تانية بتبقى ماسك محطوط على وش الطفل. بتبخي البخة وبتعدي 6 أنفاس، بيبدأ البخة اللي انت بخيتيها طفلك كده استفاد منها. لكن لو خدنا البخاخة وحطيناها في بق الطفل على طول مش هينفع الموضوع دوت، مش هيعرف ياخدها على صدره إلا لو طفل كبير بزيادة. حطي في دماغك النقطة دي عشان ما تبقيش بتستخدمي حاجة غلط دافع فيها فلوس ومش جايبة معاكي نتيجة. الأطفال بقى الصغيرة اللي مش هيبقى مناسب معاهم البخاخات دي ممكن نستخدم لهم الجهاز بتاع النيبولايزر، اللي هو جلسات البخار. جلسات البخار دي بتبقى حاجة هايلة للأطفال، خصوصا الأطفال الصغيرة اللي عمرها شهور، بتفرق معاهم بنسبة كبيرة قوي في أدوار التعب. برضو جلسات البخار الطفل مش هيتعود عليها وما فيهاش مشكلة، وبيبقى فيها معادلة هايلة. أول حاجة إن احنا بندي للطفل فيها جرعات قليلة، ممكن ندي نص سنتي سنتي، شوية نقط كده من الدواء، يعني مدية كمية دواء قليلة جدا. دواء اقل يعني اثار جانبيه اقل، مفيش اذى على طفلك. تاني حاجه بتخش على صدره على طول، ما بتقعدش تلف في الجسم، فبتجيب مع الطفل نتيجه سريعه. فجلسات البخار من الحاجات الهايله اللي بتفرق قوي مع الاطفال الصغيره، وبتبقى مفيده جدا جدا لطفلك وبتنجزك. يعني مثلا ممكن الطفل يجي يتعب، تجيله ازمه او تعب او حاجه زي كده الفجر، مش هتعرفي تنزلي بيه، انت لوحدك جوزك مش موجود، مش هتعرفي تتصرفي. الجلسات بتفيدك جدا، بس الماده اللي بتتحط في الجهاز دكتورك اللي بيحددها لك، لان في انواع كتير من الكحه لو ادينا الصنف ده هيتعب، لو ادينا الصنف ده هيتحسن. فمهم جدا دكتورك يحدد لك نوع الدواء اللي هيتحط في الجهاز. دي نقطه مهمه قوي، ما تستخدميش اي حاجه كده على طول. عشان كده بوصي الناس اللي طفلهم بيتعب كتير في الشتاء مفيش غنى عن جهاز النبيلايزر يبقى موجود في البيت، هيفرق معانا بنسبه كبيره قوي. دي الادويه الوقائيه اللي بنديها للطفل وهو تعبان. الادويه العلاجيه بقى في منها نوعين، في منها برضو اشربه وفي منها بخاخات. ممكن يكون في بخاخات نديها للطفل وهو تعبان بس، وفي ادويه اشربه ممكن نديها للطفل وهو تعبان بس وهو كويس مش محتاجين حاجه. الطفل اللي عنده حساسيه وما عندوش معاها التهاب مش مهم ان هو ياخد مضاد حيوي، مهم جدا ان احنا ناخد الادويه بتاعه الحساسيه ويتغذى كويس. يعني ايه يا دكتور يتغذى كويس؟ يتغذى كويس يعني ياخد الحاجات اللي بتحفز الجهاز المناعي، خضار وفاكهه وبروتين. الخضار والفاكهه بيبقى من الحاجات اللي فيها فيتامينات بتحفز الجهاز المناعي عشان الطفل يبدأ يتحسن بسرعة. البروتين بيبقى فيه الأحماض الأمينية الأساسية اللي بتخلي الجهاز المناعي بتاع الطفل يشتغل كويس. يعني مهم تغذي الطفل كويس، خضار وفاكهة وبروتين، دي مهم جدا. تاني حاجة الأطفال اللي عندهم بلغم كتير على صدرهم أو خشولة كتير على صدرهم، اتكلمنا في فيديوهات قبل كده إن مهم إن احنا نشرب سوائل كتير. الأوفر هيدريشن أو السوائل الكتير بتخلي المخاط ده يتحسن، بيخلي المخاط ده يدوب. حاجات كتير، ممكن الميه، ممكن لو طفل بيرضع بس رضعيه كتير، ممكن لو طفل اكبر شويه ينفع نعمل له حاجات دافيه اديله تليو، اديله ينسون. الطفل الكبير شويه اديله حلبه، ممكن حبه البركه. الحاجات دي بتبقى مفيده جدا عشان البلغم اللي على صدر الطفل ده يبدا يتحسن. طفل ممكن بياكل ممكن نعمل له شوربه الفراخ ولو عليها شويه ليمون بتبقى هايله جدا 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 للاطفال اللي تعبانه وصدرهم فيه بلغم. مهم جدا تهتمي بالتغذيه بتاعه الطفل،
مهم جدا نهتم بالعادات السليمة. تأكدي على ابنك لو هو بيروح مدرسة أو بيروح حضانة. يا ابني لو حد عيان وعمال يكح ما تقعدش تلعب معاه. الأطفال الصغيرة بتبقى عيانة وتقوم ماسكة الطفل اللي قدامها وتقوم كحة في وشها، ما بيعرفش يميز زي الكبار إن هو يروح يكح على جنب أو يكح في كوعه أو الكلام ده عشان ما يأذيش حد. لأ، بيقعدوا يلعبوا مع بعض وهو شغال كحة في وش التاني والتاني لازق فيه، فتبص تلاقي طفلك ينزل الحضانة أو ينزل المدرسة يبدأ يتعب بنسبة كبيرة. فمهم جدا إن أنت تأكدي عليه لما تلاقي حد تعبان ما تلعبش معاه، وأنت لو ابنك تعبان ما تودوش المدرسة. ما هي برضه ما ينفعش ننزل نعدي الناس، يعني هي الكحة ديت لازم الطفل يستريح عشان يتحسن بسرعة، وفي نفس الوقت ما ينفعش الطفل يبقى تعبان وننزله المدرسة يعدي الأطفال زمايله. التغذية الكويسة دي هتلاقي فيديوهات كتير عملناها قبل كده بنتكلم عن الحاجات اللي بتحسن المناعة عند الطفل، لأنها بتفرق مع الأطفال اللي مناعتها ضعيفة وكل شوية بتقعد تتعب، من الأطفال اللي اتكلمنا عليهم اللي بيكحوا نتيجة أسباب بره الجهاز التنفسي، اللي هو الطفل اللي مناعته ضعيفة بيقعد يتعب كل شوية. عشان كده مهم جدا ان انت تغذيه كويس، هتقوي المناعه بتاعته. وفي ادويه كمان كتير بتحسن المناعه بتاعه الاطفال، ممكن دكتورك يكتبها لك ويشوف ايه المناسب لطفلك ويبدا يديه للطفل. عشان كده بنقول ان علاج الكحه المزمنه دي خطه علاج لازم نلتزم بيها، لازم يبقى في عادات صحيه تحمي طفلك، لازم يبقى في تغذيه كويسه عشان طفلك تبقى صحته كويسه، لازم يبقى فيها ادويه وقائيه، لازم يبقى فيها ادويه علاجيه، حاجات كتير كلها مع بعضها طفلك ان شاء الله تبقى صحته كويسه. في الاخر بقى لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير، تشتركوا لنا في القناة وتعملوا لنا فولو للصفحة، ولو احتجت اي حاجة سيبيها في التعليقات تحت. شكرا.